مناش غترتاح؟ مالها شنو دارت باش ترتاح؟ واش غير حيت عاوناتكم في الشغل ديال الدار صافي عيات؟ شحال من عام هادي وهي غير كتاكل وكتشرب بلا خدمة. ممكن ندخل؟ كسبحتي اليوم؟ لا باس، وانت؟ ما لا باس والو، حيت المرة اللي كنبغيها وناوي نتزوج بها تجاهلتني ورفضتني ملي وصلنا للمعقول. ما تقولش هادشي يا وليد عافاك. شرحي ليا علاش ما خليتينيش ندوي مع بابا في الموضوع؟ انا عارف بلي كتخافي من بابا، ولكن شحال من مرة قلت لك من قبل بلي واخا ما يوافقش انا ما كيهمنيش، عاجلا او اجلا غيعرف كلشي. ماشي هذا هو المشكل، المشكل فيا انا. وليد انت قول لي بعد علاش باغي تزوج بيا؟ علاش هاد السؤال دابا؟ بصراحة انا فكرت بزاف الليل كله وانا كنفكر. بصراحة احنا مختلفين على بعضياتنا. الليل كله انت كتفكري في هادشي؟ يلاه البارح عاد عرفتي بلي انت مختلفة عليا افريده، يعني من شحال هادي فكرتي وقررتي ما نتزوجوش ياك ولا لا؟ وعاد كتقوليها ليا. عندك الحق، انا ما مناسباش ليك وليد، انت غتناسبك شي وحده احسن مني. فريدة انا حتى شي وحده ما مناسباني من غيرك، انا كنبغيك انت، علاش ما باغيش تفهمي هادشي؟ ما يمكنش ليا نفهم، حيت انا بنت ما عندها لا اصل ولا مفصل، وغير ماماك اللي شفقت عليا وعاونتني ودخلتني نقرا، وزيدون ما قدرتش نكمل في الجامعة، وما كنعرفش البروتوكول والاصول، وما كنعرف كاع ندوي مع الناس في المناسبات. خاصك تعترف بهذا الواقع، انا ماشي من المستوى ديالك. خسارة الا كنت انا اللي خليتك تحسي بهذا الفرق، اذا انا بليد. لا، انت ما عليك حتى شي ذنب. شوفي فيها، شوفي في عينيها، انا راه ما كتبان ليا حتى وحده من غيرك انت. كوني اللي بغيتي، عندك دبلومات ولا ما عندكش ما كيهمنيش، انا كنبغيك انت وصافي. ثقي بيا كنبغيك كيف ما انت يا فريدة. تفضلي دخلي يا هنادي، هنا جاية. صباح الخير عمي عثمان. صباح الخير خالتي زهراء، اش اخباركم؟ صباح النور بنتي، الحمد لله، وانت اش اخبارك؟ لاباس الحمد لله. سمحوا لي غنمشي نطلع على اختي غيتا. سمعيني يا زهراء، قولي لكمال ما يبقاش يجيب هنا ديال الدار وينتبه للتصرفات ديالو. هما مازال ما دايرين العقد ديال الزواج، وراه عيب تبقى تجي كل نهار. ما عندنا ما نديرو بكلام الناس ولا كلام باباها حيت غادي يعصبني. المهم انا غادي نمشي للشركة. بنتي جيبي لي الجاكيت ديالي. واخا بابا. Açamamıştı gül gibi içimi sızlatır, kaderi utandırır. Hikayemiz yarım kalmış bir an gibi, kayıp gitmiş hayaller elimizde. İsyanım var aşka ama ne çare, paramparça yürek nafile içime. Sensiz خديجة بغيت نشري هاد القميجة عافاك. مرحبا واخا. وهاد الثمن ديالها. جاونا شي مديرات جداد اليوم، غنمشي نرتبهم. السلام البنات. سلام سحر، اش اخبارك اختي؟ ديال من هاد القميجه؟ ايوا في الحقيقة خديتها لكمال البارح، تقطعت قميجته. ايوا مزيان، يلا انت غير غلفي الهدية ديالك وانا غنمشي نشوف شي اكسسوارات. شوف شنو جبت لك، حلها وقول لي واش عجباتك. زعما ما يمكنش لك تحلها وانت ساكت. الله شحال زوينة هاد الساعة هنادي، هادي من ال collection الجديدة ياك؟ راه اليوم الذكرى ديال اول لقاء بيناتنا وبغيت نعطيك شي هديه. اذا هذا عيد التعارف ديالنا. داك النهار كامل قلتي لي شي كلام زوين وما كيتنساش، عقلتي؟ قلتي لي بلي اللحظة اللي شفتيني فيها الزمان توقف. وداكشي علاش فكرت نهدي لك هاد الساعة كمال. شكرا بزاف هنادي. ايوا ماما شنو وقع؟ عاودي ليا. باباك سمع الفريدة شي كلام قاصح بزاف. بحالاش زعما؟ قال لها في وجهها غير كتاكلي وكتشربي في هاد الدار بلا فايده، حشمت وتمنيت وكانت شقت الارض وبلعاتني. هاد بابا الله يهديه، كون راها البنت مسكينه دابا بقى فيها الحال، والله لا عيب. هادشي راه والو، قالك حنا غير كنعطفوا عليها، اكيد غتكون فريدة سمعاتو، حرام عليه. هادشي ما كيتصدقش. ايوا ماشي حتى لهاد الدرجة. وشكون سمعك بنتي؟ ماما فين هي فريدة؟ ما عرفتش، غادي تكون غير في بيتها. ماما غير اجلي هذاك الموضوع وما تقولي مازال بابا والو. علاش ولدي غيرتي رايك ولا شنو؟ ماشي انا، فريدة هي اللي باغية مازال شوية الوقت باش تفكر. كيبان لي بلا ما نزربو، غنتسناو مازال شوية. واخا ولدي صافي كيف ما بغيتي. انا خارج دابا. ماما ردي بالك الفريدة عافاك. صافي بلا ما تشوش اخويا، غير تهنى. يلا بسلامه. الله يرضي عليك ولدي. كمال شوف هاد السلسلة كتحمق ولا لا؟ وبانت ليا واقيلا كلها مرصعه بالالماس. غنمشي نجيب شي كاس ديال اتاي، نجيب لك معايا؟ جيب ليا معاك. واش خارج دابا خويا؟ خارج، غنمشي للنادي ومن بعد نمشي للشركة. بان لي خصني نخدم بزاف والا ما غنقدرش نخلص الفواتير ديالك. اش من فواتير اخويا؟ بحال هادي مثلا، ديال هاد الفاتورة شاري 200 ورده. اشنو واش ناوي تفتح شي محل ديال الورد؟ الصراحة كنت مضطر اخويا باش يلا نتصالح مع هنادي. تصالحتي مع هنادي ب 200 ورده كامل، تبارك الله عليك. ايوا هنادي هادي اخويا، كنت ديت لها غير ورده وحده كون راه رماتها في وجهي وبقات مقلقة عليا. اذا ما كان قدامي غير ناخذ لها شي هديه غالية او هاد الورد كله. هادي راه ماشي بحال فريدة اخويا، الا خديتي لها غير ورده وحده كتفرح لها لدرجة كبيرة، ولكن هنادي راه شكل اخر. مالك غير ذكرت سميت فريدة وتبدل وجهك، ياك ما عندك معاها شي مشكل؟ لا والو، يلا بسلامه عليك. راه مشى الحال. فوقاش ناوية تمشي لمدرستك يا سحر؟ راني فايت ليا قلت لك اختي بلي الدروس ديال الصباح طلعات حيت الاستاذ ديال الرياضيات دار حادثه وخدا عطله مرضية. ولكن راه تقريبا وصلت 12 دابا، وإلا بقيتي هنا غيمشيو عليك الدروس ديال العشية. الله شحال زوينين هادو. سحر صافي اختي بركة، انا راني عارفه الوقت ديال الدروس ديالي اكثر منك. اوف. ما نعرفش كتبقاي في هذا المحل الكبير غير بوحدك. من وقت اللي جيت فيه ما شفت حتى شي واحد جا دخل هنا. اختي ممكن تجيبي لي شي كاس اخر ديال اتاي؟ سحر غتشربي غير هاد الكاس وغتمشي لمدرستك. واخا صافي. يلا هاكي. منار صافي انا فكرت ولقيت بلي عندك الحق. بصح راه مشى الحال وخاصني نمشي دابا للمدرسة باش نيت نراجع الامتحان. ايوا هكذا مزيان، الا كتفكري في قرايتك بحال هكا ما غاديش يضيع لك العام. بسلامه اختي، نتلاقاو في الدار. تهلاي في راسك. بسلامه حبيبه. ولدي الحبيب ديالي، واش باقي يدك كضرك؟ الله على ولدي. لا بلا ما تشوش يا ماما، راني لاباس. الله يحفظك ولدي، ما يكون عندك باس. الا خصاتك شي حاجة قولها ليا. المهم انا غنمشي دابا. واخا ماما كوني هانيه. بسلام عليك. أنت من ألهبت لي فؤادي منار، منار، منار. أستاذ وليد، ما يمكنش. أنسة أيلول، حتى أنت هنا؟ ما عمري ما تلاقيت معك هنا من قبل. حيت أنا عضو جديد هنا في إزمير، كنت كنمشي لنادي أخر. هاد المضرب متقول مزيان، باين عليك خبيرة في كرة المضرب. إذا شنو بان لك نلعبوا أنا وياك شي مقابلة؟ علاش لا؟ واللي ربح يتغدى على حساب اللي خسر. متفقين، يلا. فريدة، اشنو كديري هنا بوحدك؟ والو ماما زهرة. علاش ما خرجتيش من بيتك؟ اش هاد الحال اللي دايرة في راسك بنتي؟ بصراحة ما بغيتش عمي عثمان يتقلق الا شافني. يلا عمك عثمان خرج. ماما زهرة، في الحقيقة انا قررت نمشي في حالي من هاد الدار. ايوا هادي راها دار عمي عثمان وهو ما بقاش باغيني نبقى هنا، وهذا الشيء من حقه. ما نبغيش مازال نسمع بحال هاد الهضرة. انت ما غتمشي لحتى شي بلاصة، وزيدون فين باغا تمشي؟ وشنو غنقولوا للوالد؟ حيدي هاد الافكار من راسك بنتي، ويلا معايا نشربوا اتاي. انا في دار والدي يا لقمان، والله الا فرحتيني بزاف. واخا الله يوفق. اذا غادي ترجع من دابا اسبوع. ايوا هذا خبر زوين. شنو قلتي؟ شمن مشكلة؟ ما غاتجيش هاد الشهر؟ واخا يلا بسلامة عليك. اش وقع غيتا؟ لقمان سالا خدمته وغيجي من دابا اسبوع ان شاء الله ماما. ايوا وعلاش ما فرحاناش؟ اختي غيتا واش واقعه شي حاجة ماشي هي هذيك؟ لا والو، غير مرات عمي سلطان قلقتني عاوتاني. اشنو دارت لك هذيك حتى هي؟ مشات سولات لقمان واش انا حامله ولا لا. كيحسب ليها واقيلا الا كنت حامله غادي نخبي عليها، ما فهمتش. سمحوا لي ولكن اعصابي متوترة شوية، غادي نغسل وجهي ونرجع لعندكم. هذه هي النقطة الفاصلة دابا، واللي ربحها غيربح المقابلة. صافي واخا. مبروك عليك، ربحتيني. تبارك الله عليك، ولكن انا متاكدة باللي خليتيني نربح بالعاني، وراني كنفهم مزيان في هذه الرياضة لدرجة انني عرفت باللي درتي لي خاطري. كما كان الحال انت اللي ربحتي هذه المقابلة. يلا قولي فين بغيتي تغدي وشنو غتاكلي. انت تعرف وانا واثقة بزاف في الذوق ديالك، ولكن انا ما كرهتش شي ستيك طيب ومحمر مزيان. اذا بحالي بحالك في الاختيار. صافي مشات عليك اصاحبي. ولكن انت كتغش كمال. صافي بركة ما تقلب على السبه. قبل ما ننسى خاصني نعطيك المدخول ديال اليوم، والا غنسى ونديه معاك. ومالك زربان؟ هاك شد. تبارك الله عليك كمال، في نص النهار جمعتي اكثر من اللي كنربح في نهار كامل. اشنو جاتك عجب ولا؟ اللي كاين هو انني سائق مزيان وناجح. ايوا قول لي بعدا، ياك ما كتصرف شي حاجة من جيبك؟ لا صاحبي اش كتقول، راه غير اليوم كانوا ال clients كثار. مزياني وتبارك الله عليك اخويا. اشنو داكشي؟ راه نشوف. لا صاحبي اراها ماشي شي حاجة مهمة. اليوم اللي ماشي مهم لاش مخبيه؟ كمال رجع عليا بلا ما تقراها، الله يخليك راه يديك كمال. فؤادي احياني عليك. هاك هي انت مكوي بنار الغرام وليتي شاعر بلا خبارنا. يلا قول لي شكون هاد سعادة الحظ اللي تغرمتي بها؟ لا راه ما كاين والو، كون كانت شي حاجة كون قلتها لك. وزيدون قول لي واش ما عندك خدمة ولا شنو؟ يلا صافي الاستراحة سالات وال clients كيتسناوك. اي والله الا عندك الحق اخويا، ولكن اسمع راه ضروري تعطيني تقرير على هذا الشيء صاحبنا المغروم. يلا سير لخدمتك وباركه من الهضرة. سمحوا لي. اهلا وسهلا سي وليد. السلام، لاباس؟ تفضلوا الله يخليكم. من هنا تفضلي. شكرا. كنظن راك عارفه شنو غنطلب. معلوم، هي الاولى. هاد البلاصة زوينة بزاف، نقية وفي المستوى. تماما، انا كيعجبوني البلايص الهاديين. شي حاجة مقلقاك؟ لا، هذا الراجل غير كيشوف فيك، فين ما مشيتي كيتبعوك بعينيهم، في الشركة، في النادي، في كل بلاصة كتكوني فيها. بصح ما رديتش البال. بصراحة الله يكون في عوان خطيبك، ما كنظنش شي شاب غادي يعجبو الحال الا كان معاك وكل شي كيشوف فيك بحال هكا. ايوا مادام ما عندي حتى شي خطيب ما غادي نقول والو. اسمحي لي. نعم السي هارون. لا ماشي مشكل، انا كنسمعك. صافي فهمت. منار. سلام، اش اخبارك؟ لا باس، وانتي؟ بخير الحمد لله. غادية للدار؟ للدار. وانا ساليت خدمتي ونقدر نوصلك للدار. كمال، جبت لك هادي. لي انا؟ اشنو هادشي؟ شي حاجة بسيطة. عافاك غيتا، سمعيني، ما تبقيش تفكري في الهضرة ديال ديك المراة اللي كتعرفيها كيفاش دايرة. ما تقلقيش حبيبه، ملي غيتزاد عندك شي وليد ما غتبقاش تجرأ عليك. عندك الحق فريدة، ولكن بغيت نطلب منك واحد الحاجة. انا ما غاديش نتقلق من الهضرة ديال حماتي، وانتي ما تقلقيش من الهضرة ديال بابا. صافي اتفقنا؟ فريدة بنتي، شكون اللي دق؟ هذا سليم. لالا سليم جا لهنا؟ يا ربي نسيت كاع بلي كان غيجي. وعلاش جا لعندنا؟ ما عرفتش، ما قال لي والو. كان طالب مني واحد الحاجة ونسيت، كنت ناوية نيت نتصل به. ماما زهره انا غنمشي نشوفو. سليم، عمي عثمان كيتقلق ملي كيجي عندنا شي حد براني، وإلا شافك هنا غادي يتعصب. الله يخليك وليدي ما اتصل بيا قبل ما تجي. سنيتك تتصلي بيا وما اتصلتيش. خاصني الفلوس باش نرجع الديون اللي عليا، والمسالة فيها حياة او موت، وانت وعدتيني. شنو غندير؟ ما قدرت نطلبهم من حتى شي واحد. ولكن تسنى، غنشوف شحال ديال الفلوس عندي ونعطيهم ليك. غير عطيني اللي عندك، راني محتاجهم. واخا تسنى، انا راجعه. تفضلوا، صافي راه وصلنا. هادشي اللي عندي دابا. اش هادشي يا فريدة؟ واش كيحسب لك انا بليد ولا حمق؟ وحتى انا راني ما كنكذبش عليك سليم، ثق بيا، راه هادشي اللي بقى عندي. بلا ما تضحكي عليا فريدة، هادي سنين وانت كتعيشي في هاد العز، وبغيتي تفهميني باللي هاد الناس كيعطيو غير هاد شوية ديال الفلوس. سليم انا ما كنكذبش عليك، هادشي اللي عندي هاد الساعة. علاش ما باغيش تيقني؟ ماشي مشكل، شكرا. واش عطيتي تاني لهاد الراجل فلوس ولا شنو؟ لا ماما زهره، هو غير تلفهم من عندي وغادي يرجعهم. ابنتي ما تبقايش ديها في هاد الراجل، توسطي لي حتى لقى الخدمة، ياك ولا لا؟ ايوا راه دابا خدام وكيربح فلوس. اذا صافي قولي ليه ما يبقاش يجي لهنا فريدة، والا عمك عثمان ما غيعجبوش الحال. راني قلت ليه ما يبقاش يجي لهنا مازال، كوني هانيه. الو نعم هنادي. الو كمال. اشنو درتي؟ حجزتي البلاصة على قبل السهرة والعشاء ديال اليوم؟ كلشي هو هذاك، غير كوني هانيه. وانت فينك دابا؟ انا دابا عند الكوافور، راني كنوجد راسي على قبل السهرة ديالنا، وراني باغية نكون في اجمل حله هاد الليلة. فريدة سمعيني عافاك، واش ممكن تقبلي مني نصيحة بحال اختك الكبيرة؟ معلومة اختي، قولي. تاكدي بلي هاد العراقيل كلها غادي تفوت وما غادي يبقى عندك حتى شي مشكل. الحاجة الوحيدة اللي مهمة دابا هي الحب اللي بيناتكم انت ووالد، ولكن انت كتحطي بيناتكم حواجز وهذا الشيء ماشي مزيان فريدة. الا عرف والد قداش انت كتبغيه وباغيه تحافظي عليه، انا متاكدة غيتسناك العمر كله. الله يخليك اختي فريدة، ما تحاوليش تبعديه عليك. واش مقتنعة بهذا الشيء اللي كنقول لك؟ يلا حبيبه، حيدي ديك التقليقه وابتسمي شوية. يلا اتصلي بوالد، سيري وقولي ليه باللي انت كتبغيه بزاف، وملي غادي يسمع صوت المراة اللي كيبغيها غادي يفرح بزاف وما غادي يطلبش اكثر من هادشي. ستيك هو هذاك بنين. بصح كلشي هنا عندهم طري. السينا جاتي؟ اسمحي لي. السلام. كي داير السي وليد؟ ويلا كان مشغول اختي غيتا. لا واخا يكون عنده الخدمة غادي يجاوبك. قطع التليفون، اكيد دابا مشغول. ايوا هي شي خدمة مهمة هادي، فاش غيلقى الرقم ديالك اكيد غيعاود يتصل بك. ولا يمكن مقلق مني. ما تقوليش هادشي يا فريدة، دابا تشوفي من دابا شوية غيتصل بك. ولكن ربما ما بقاش باغي كاع يدوي معايا، وقع داكشي نيت اللي قلتي، يقدر يكون قرر يبعد عليا. فريدة فريدة فريدة، ياك لاباس؟ جاوبيني فريدة. ايوا خلينا نشوفوك. اكيد السي وليد. اسمحي لي. لا ماشي مشكل. هذا مدير شركة كنتعاملوا معاه. خالي، هذه هي العقود اللي وقع لقمان مع الشركات، ويلا وصلنا واحد الايميل ديال الاتفاقية. راه نشوف. من بعد ما نساليو من مشروع شركة سيدام غنتقلوا للديكورات ديال الفندق اللي في انطاليا. ايوا دابا عاد رشقات ليا. عرفتي شنو؟ على قبل التصاميم ديال داك الراجل لقى كاع المواعيد والاجتماعات ديالو سافر لايطاليا. حتى انا مشيت لذاك المعرض، كان زوين بزاف. يلا بسلامه عليك. بسلامه عليك. منسجمين مع بعضياتهم، هادشي اللي كيبان. عجبتني ديك البنت، كنتمنى دير خدمة ممتازة. كنتمناو ان شاء الله. كنتمنى غير تكملي قرايتك ونفرح بيك وتولي محاميه كبيرة ان شاء الله. ان شاء الله ماما، غير كوني هانيه ودعي معايا. كون غير سحر كانت في حالك كوراني دابا مهنية. ماما حبيبه راه حتى هي غدير عقلها، غير تهناي. ولكن انت بعقلك وما كتعذبينيش، ماشي طايشه بحالها. ملي كنتي باقا صغيرة وانت خدامه علينا وكتجيبي لينا ما ناكلو في صباح المدرسة وفي العشية كتخدمي فاش ما كان. ماما عافاك، مالك تاني كتهضري على هذا الموضوع؟ انا راضية بهذا الشيء وقلت لك ما تهزيش ليا الهم. ايوا الله يرضي عليكم يا بنتي، الله يوفقكم انت واختك في قرايتكم وحياتكم، هذا الشيء اللي كنطلب من الله. الله يسهل عليك في خدمتك ومستقبلك، ويجيب لك شي ولد الحلال اللي يساعدك وما يكونش قدركم تعيس بحال القدر ديالي انا. وكنتمنى من الله يوقف لكم الناس مزيانين في طريقكم. غير قول لي اش هادشي كدير كمال؟ كتضحك على البنت هكذا عين باين. ولكن صافي من دابا ما غنبقاش نكذب، صافي. شنو درتي؟ حليتي مشكلتك؟ على اشنو جاي كيقلب هذا هنايا؟ الفلوس. مشى للمحاسبة وطلب من عندهم سلفه، وافقوا عطوها ليه. اتصلوا بالمدير وقال لهم ما يعطوه والو. وشحال طلب ليهم؟ المقدم ديال شحال من شهر. تبارك الله. وشنو بغى يدير بهاد الفلوس كلها؟ ما عرفتش، ولكن علاش كتسول هاد الاسئلة كلها؟ وانت علاش باغا تعرفي نرجس؟ غير كنضحك معاك ما تقلقيش، حيت هذا واحد المنحرف ما فيه فايده، هادشي علاش كنسول. في الحقيقة ما عرفتش، كنظن بلي هو صديق فريدة، ولكن انا ما كيعجبنيش نهائيا، داكشي علاش ما كندويش معاه. واخا، الا عرفتي شي حاجة قوليها لي. واخا. يلا عرفت علاش هذاك المنحرف ديال سليم كيدور هاد الايامات في الشركة. وعلاش بالسلامة؟ مشى لقسم المحاسبة وطلب منهم سلفه كبيرة، ولكن ما عطاوهاش ليه، بان ليا محتاج للفلوس بزاف. باين عليه شي واحد مشبوه وماشي نزيه، وممكن نستافدوا منه بشي طريقه باش نتهناو من فريدة. ايوا شنو كتسنى؟ سير شوف شنو ممكن دير. اولا غنحاول نعرف عليه شي معلومات، وديك الساعة غنشوفوا شنو مخبي لينا اعز اصدقاء فريدة. السلام. السلام سي وليد. لقيتيني كندوي مع ايلول على الديكورات ديال الموسم الجاي والفرق بينها وبين القديمة في الشركة. مزيان، الملف ديال الفواتير الشهرية واجد ياك؟ نتمنى تكملي التصاميم ديال غرفة الاكل، خصهم يكونوا غدا في الصباح في المكتب ديال السي عثمان. واخا ايلول؟ غادي نوجدهم، غير كون هاني. عندي شي اجتماعات دابا ومن بعد نبغي نشوفك. قول يا وليد، اش ديك الطريقة باش كنتي كتشوف فيا لداخل؟ باين لي مهتم بالانسه ايلول بزاف، وانا ما عندي حتى شي اخبار السي سهيل. منين جبتي هاد الهضرة هادي وليد؟ راه ما كاين حتى شي حاجة من هادشي. زعما نتيقك؟ معلوم، راه الا مشات حتى نرجس سمعاتك غادا تخرج علينا اشاعات، ولا ساقت ايلول الاخبار ما غيعجبهاش الحال. ثق بيها، ما كاين والو. ولكن انت ما غتخليش وحده بحال ايلول تفلت منك، ولكن مادام قلتي لا متيق. كنشكرك بالحق، انا ما كنكرش باللي هي زوينة. الله يخليها لخطيبها ووالديها. ماما خليني نعاونك، راه عييتي. لا بنتي، غير دخلي انت ارتاحي شوية. صافي بركة، ما غنبقاش نلعب بالناس، انا ما بقيتش دري صغير، غادي نقول اللي كاين واللي بغى يوقع يوقع. منار، انا ماشي داك الشخص اللي كيحسب لك، انا في الحقيقة راني ولد عثمان كوزان، فهمتي؟ لا ماشي هكا، يعني انا ما كنخدمش سائق. كمال، شنو غندير دابا؟ سلام منار. سلام، جات معاك القميص. شكرا بزاف، الذوق ديالك اللي زوين، ولكن علاش صدعتي راسك؟ ما كاين لاش تشكرني، ها انت شوف، الا ما عجباتكش راه ممكن نبدلها لك بشي وحده اخرى. لا بصراحة عجباتني، باينة بحال صغيرة عليك شوية. شوف راني خديتها من المحل اللي خدامه فيه، وراه ممكن نبدلها لك بشي وحده كبر منها. ما غنلقاش حسن من هذا القياس. منار خصني نقول لك شي هضره مهمة بزاف. واخا ماشي مشكل. ايوا يلا ندخلو وندويو. سليم اوسكان. ايه خليك من تفاصيل الهوية، دابا هو راه خدام عندي هنا وممكن نعرف هاد الامور بسهولة. شنو مازال؟ كيلعب القمر ياك؟ كنت متاكد من هادشي. مزيان، وشكون اللي كيتسالو الفلوس وفين كيلعب؟ كيفاش ما كنعرفهمش؟ هادوك الناس كنعرفهم مزيان.